لا مو مؤثر، الحمد لله احنا في دولة فيها أمن وأمان وما نخاف يعني. هو بس لحظتها يا دوب الصوت يرعبنا وبعدين عادي نعيش حياتنا طبيعي ما كأنه في شيء صار. كان يعني ممكن نتفاجأ ايش الصوت هذا عالي، وبعدين خلاص صرنا نعرف انه في تصدي او انفجار صار شيء كذا، خلاص شيء صار شيء طبيعي يعني.